القانون الخامس: الانفصال والتحايل العاطفي. حين تغيرت شخصية شريكتي السابقة في علاقة عابرة لم تتجاوز 3 أشهر، حاولت بكل الطرق معرفة السبب، وتمسكت بها لأشهر دون فائدة، بل كانت تزداد برودًا إلى أن انفصلنا. في علاقتي الحالية الارتباطية ل2 سنين، لاحظت أن شريكتي بدأت بالانسحاب والاكتراث التدريجي. فهل أنسحب من العلاقة لأحفظ كرامتي، أم أحاول معرفة الأسباب والتمسك؟ التمسك يعتبر موقف التمسك هو أحد الأعمدة الأولية التي يقف عليها الحب، فما إن يسقط التمسك يسقط الحب معه. المهلة التي تعطيها لتتمسك بشخص ما تعتمد على طبيعة العلاقة، فكلما كانت العلاقة تحوي عمقا وارتباطا مدة أكبر وتستند إلى مواقف أكثر، ستزداد مدة التمسك. في العلاقة العابرة لن تتجاوز مدة التمسك عن الأسبوع أو الأسبوعين على أكثر تقدير، لكن في العلاقة الارتباطية قد تصل إلى 2 شهر، لأن الشخص يستحق أن تحاول لأجله، ولا يوجد في هذا أي كرامة أو كبرياء، إلا إذا كان الآخر يتعمد إذلالك أو إهانتك بشكل مباشر. تمسك هذا الشاب في العلاقة العابرة لأشهر يدل على نوع من التعلق العاطفي، فهو كان يتنازل كثيرا، والآن في قصته الحالية أصبح يخاف أن يجرح أو أن يتخلى عنه، فقرر الانسحاب. كل سلوكياته وليدة عقده النفسية، فقد تكون شريكته فاقدة الاكتراث حاليا لأنه كان يتصرف بسلوكيات خاطئة، وربما إن سمح لها بالحوار قد تحل الأمور. أصبحت شريكتي تتعذر بكمية العمل الذي تملكه ومشغولياتها مع أسرتها وأصدقائها، وبالضغط النفسي والإرهاق الجسدي، وصارت مبتعدة عني ولا ترد على اتصالاتي، وتنظر إلى رسائلي وتتجاهلها. أشعر بالتعاطف معها وأني يجب أن أتمسك بها، رغم أني حين تواصلت مع أختها أخبرتني أنها سعيدة، ولكنها إن أجابتني ترد بكلمة واحدة فقط: أنها متعبة. مؤخرا حين واجهتها قالت لي: أحتاج إلى مساحة لأنني أريد التركيز على نفسي وغير مستعدة للعلاقات. يمكنك أن تكون صديقا لي، وأعرف أنك تستحق أفضل مني. المساحة وأعذار الهروب. لا يوجد شخص مشغول بالحب. لا تنسى هذه القاعدة. لا يعني هذا أن البعض منا لا ينشغل بين الحين والآخر، وهذا يقلل نسبيا اكتراثه بشريكه، لكن يعمل على التصحيح بأسرع الأوقات إذا أدرك من أول شكوى يتلقاها من شريكه. لكن الواضح في هذه القصة أن الفتاة فقدت اكتراثها بهذا الشاب، لكن لا تريد مواجهته بهذا الشيء، إما بسبب الحرج أو الخوف على مشاعره أو الشفقة عليه، وإما لأنها تريده صندوقا للاحتياط تعود إليه متى كانت في حالة ضعف وحاجة. الأعذار النمطية الشهيرة: التعب الجسدي أو النفسي، مشغوليات العمل والدراسة، ضغوطات الأسرة. هنا تجد الآخر دائما ما يجد عذرا لبعده عنك وعدم اكتراثه بك،
لا تصدق هذه الأعذار، وانظر خلف الكواليس، فمن يحبك سيواجهك بالخلل بوضوح. لكن الانسحاب التدريجي هو فقد للاكتراث بالعلاقة، ومحاولة الهروب من المواجهة المباشرة بأنها تريد مساحة. هذا يعني أنها لا تريد الإكمال معك بأسلوب لبق، فلا تكن مغفلا، حيث إن التمسك هنا سيكون سذاجة منك. موافقتك على أن تكون صديقا يعني أنك فقدت حدودك الشخصية، وبأنك من المستحيل أن تكون حبيبا مرة أخرى. وتذكر أن من يقول لك تستحق أفضل مني في غالب الأحيان يقصد أنا لا أريدك. كيف أعيد شريكي الذي فقد الاكتراث بي؟ سؤال يطرحه الكثير ممن وجد نفسه في الموقف ذاته وما زال يشعر بتعلق بهذا الشريك الذي يريد الانفصال. كيف أعيده لي يا ترى؟ وهل من طريقة نفسية تجعله يرغب بي؟ هذا السؤال أصبح يتاجر به الكثير ممن يتحدث بالتنمية البشرية، ومدربو العلاقات، والمعالجون النفسيون، العرافون والعاملون في علوم الطاقة، لأن التعلق من الأمور النفسية التي يصعب علاجها إن وصلت إلى حد الإدمان. وعندما يحدثني المراجع مدمن الحب، فهو لا يريد مني نصيحة بالبعد عن هذه الفتاة التي فقدت اكتراثها به، وعاملته بطريقة لا تتوافق مع ما يريد أو ما يستحق، بل يريد مني أملا بأن تعود إليه، وهو مستعد لفعل كل شيء لتحقيق هذه النتيجة. توجهي الشخصي هو إعطاؤه الحلول المؤقتة، بينما أعمل على تطويره وجعله يدرك الأساسيات. وأعرف أنه إذا ارتفع استحقاقه وفهم التحليل الواقعي لسلوكيات الآخر وفرغ كبته، سيجد نفسه تلقائيا يفقد الاكتراث بالشريك. ومن خلال هذه التصرفات قد يكون الشريك يريد العودة، لأنه يرى سلوكيات مختلفة وحدودا جديدة، لكن في غالب الظن سيكون الشخص فقد اكتراثه بالعودة. الحلول المؤقتة: قطع التواصل. أسلوب قطع التواصل مدة من المفضل أن تكون من 6 أسابيع إلى شهرين، ستكون فعالة جدا، لأنها تنقل للشريك الذي يشعر بالضمان اتجاهك إلى درجة أنه متوقع أنك ستقبل أن تكون صديقا له رسالة بأنك قادر على التخلي، ولا قوة تعلو على القدرة على التخلي في العلاقات. المعاملة العكسية: أن تعامله بتجاهل، عدم اكتراث، وقاحة، سخرية ورفض، وأن تشعره بتنافسية وكأنك تعرفت إلى غيره، وتكون باردا منسحبا. أعرف ما يتبادر إلى ذهنك عزيزي القارئ، أن هذا الأسلوب غير سوي، وقد لا يكون أخلاقيا في بعض الأحيان، لكن للأسف العقل البشري لا يكترث بما هو سوى بقدر محركات عقده وحاجاته ونواقصه، ويجب أن تستمر هذه المعاملة لفترة لا تقل عن 3 أشهر، لكي تحطم مشاعر الضمان عند الشريك، ولكي يستشعر قيمة ما فقد. أجد أنه من الصعب جدا على المتعلق عاطفيا أن يفعل مثل هذه الأساليب التي تهدف للإطاحة بالضمان من قلب الآخر،
لأن المتعلق يخاف بشدة من أن مثل هذه الأساليب قد تنهي العلاقة بأكملها، وأن يكون هو السبب. المؤسف هنا أنه غير قادر على رؤية الواقع كما هو، فالنتيجة من وراء سلوكياته الأولى بالتمسك والتبرير للآخر أوصلته إلى مرحلة أن يوضع في خانة الصديق. فماذا ستخسر حين تجرب ما لم تجربه يوما؟ الحلول الجذرية. سؤال: حاول الشخص تطبيق أسلوب قطع التواصل أو المعاملة العكسية، لا شيء سيقلب موازين العلاقة جذريا إلا حين يتغير الشخص، حين يعرف نقاط ضعفه ويرسم حدودا واضحة، حين يتقن فن الإغواء ويستشعر قيمته، يثق بنفسه ويتخلص من التعلق. لهذا أنصح أولا بقطع التواصل مدة 2 شهر، وخلال الشهرين يبدأ العمل الجاد على الذات، وإلا حين يعود الآخر ويريدك مرة أخرى ستعاد نفس النتيجة، لأنك لم تتغير في العمق. سؤال وجواب في عودة من تخلى عنك. رفضت عرض الصداقة الزائف وأخذت قرار الانفصال عنها، وخلال هذه الفترة في الأسبوع الثالث بدأت تحاول التواصل معي، وكانت حواراتها على هذا النحو: تطالبني بشرح سبب هذه المعاملة الدونية، أو اللوم والاتهام بأني سريع التخلي، الانفعال والغضب لأني لم أعطها فرصة، التهديد بالتخلي إذا لم أرد عليها. فعدت لها أملا أن كل شيء سيتغير، لكن تغييرها لم يدم 1 شهر، وعادت لأسلوب الاكتراث السابق. الموقف الذي اتخذه الشاب هنا كان مبدئيا صحيحا، لكن الفترة كانت قصيرة على إشعار الآخر باللا ضمان، ولم تكن كافية ليعيد دراسة العلاقة بشكل جذري وتغيير سلوكياته التي كانت تعزز مشاعر الضمان لديها. فما إن عاد في شباكها وأغلقت الصندوق عليه مرة أخرى، فقدت اكتراثها. لهذا أشدد بأن تكون صارما في هذه الفترة، وتحافظ على المسافة، ولا ترد على أي شيء يصلك من الشريك مهما حاول. لاحظ الأساليب النرجسية التي قامت بها الفتاة في القصة. تطالبه بشرح شيء هي تعرف يقينا سببه، لكن حين يشرح كثيرا ستعرف أنه ما زال يحبها. تتهمه بشيء غير حقيقي رغم تمسكه بها فعلا لكي يبرر، والتبرير هو أشد دلالة على أنه ما زال مكترثا. تنفعل ليخاف ويخضع، وتهدد بالتخلي لأنه السلاح الأقوى الذي تملكه لإخضاعه. عليه هنا باستخدام أسلوب المعاملة العكسية، يؤكد الاتهام ولا يشرح نفسه، فأفعاله السابقة كانت كفيلة بشرح تفصيلي لتمسكه. لا يبرر نفسه ولا يلومها على ما فعلته، ولا يغضب عليها، لأن هذه الأفعال هي الدلالة الكبرى على اكتراثه. وفي تعاملك مع إنسان هشمك وتلاعب بك ولم يكن واضحا لفترة طويلة، وكان يريدك صندوقا يعود إليه متى ما نادت به الحاجة تحت مسمى الصديق، المعاملة العكسية هي الشيء الوحيد الذي ينجح ويعيد لك صلابتك. شريكي كان يرفضني ويهينني ويتمادى بعد أن تركني بادعاء أن السبب رفض والدته لعلاقتنا.
رغم أنه بين الحين والآخر يتواصل ليخبرني بأنه رغم حنينه مضطر إلى التخلي، وأترجاه ليبقى، لكنه يسمح لي فقط بالتواصل بسناب شات وليس على الواتساب لفترات قصيرة يمارس فيها معي الجنس الهاتفي، ثم يحذفني من البرنامج. هذه المرة حين عاد طبقت المعاملة العكسية، وكنت لا أرد على اتصالاته، وحين أرد أكون سعيدة وأتحدث بأسلوب فكاهي ساخر، وأشعره بعدم اكتراثي وبأنني على مشارف علاقة مع غيره ورفضته بالجنس. ردود فعله كانت تتراوح بين الانفعال والغضب من أسلوبي، ومن ثم محاولة حذفي دون أن يجد ردة فعل مني، فيعود بأقل من أسبوع. وحين يتهمني بأني خائنة كنت أرد نعم، هذه متعتي، فصار فجأة يريد الزواج بي مرة أخرى، ولا أدري كيف أصبح الآن قادرا على إقناع أمه، ولكني كنت أريه أني غير مكترثة بالزواج به، فكان يزداد تعلقه. ما السر يا ترى؟ من الواضح أن هذه العلاقة كانت مبنية على التعلق بالمتمادي، فالفتاة كانت متعلقة بشخص يتمادى عليها، هو نرجسي وهي متعاطفة، لأنه كان يضمنها بشكل سلبي. استخدم عذر رفض الأم ليجعل العلاقة صندوق احتياط يعود إليه متى احتاج، ليستمد استحقاقا مزيفا من نشوة المرغوب والأمان، حيث إنه ليس وحيدا، فما زال هناك شخص في انتظاره، وفتح لها بوابة عبور في برنامج سناب شات لتعود إليه وتؤكد الضمان. استخدم أسلوب التعزيز المتقطع، وهو أسلوب نفسي أساسي في جعل الآخر يتعلق بك ويعيش على أمل زائف بأنك يوما ما ستعود إليه. انقلبت الموازين حين نقلت إليه شعورا بالاكتراث، فهي أصبحت غير موجودة شعوريا وليس فقط حضوريا. أثبتت عدم الوجود الشعوري عندما لم تشعره بأنها حزينة متألمة على فراقه أو تترجاه وتستعطفه. بيّنت له أن الحياة لن تقف عليه، وبأنها بصدد التعارف على غيره. غضبه كان يلاقى بسخرية منها وحدود، نعته لها بالخائنة لدفعها إلى التبرير كان يقابل بأسلوب تأكيد الاتهام، وهذا ينقل شعورا بلا اكتراثها بالتبرير لأمثاله. بعد أن خضعت الفتاة لتحليل واقعي وفهمت أبعاد شخصية شريكها النرجسي الخفي المتحايل، رفضت الزواج به رغم أن هذا كان حلمها لسنوات. قال ديستوفسكي: المشاعر التي تغيرت بسبب الإدراك لا تعود، المدرك ليس كالغاضب فهو لا يعود أبدا. قللت الوجود الحضوري له في فترة تخليها عني، ولكن مرة واحدة من بين مرات عديدة أرد عليه، وحين يسألني لماذا أعامله بهذه الطريقة ألومه على ما فعله، وكيف له ألا يرى روعة علاقتنا وما نملكه معا فيها، وأستعطفه وأبكي ليعيد النظر في الأمر، وأقول له كم أنا أحبه وأنه لن يجد مثلي شخص يعشقه. وبعد أن ينهي المكالمة يختفي لفترة ويعود للسؤال ذاته كل شهر. هذه القصة أصدق مثال
على أن قطع الوجود الحضوري لا قيمة له إن نقلت إلى الآخر وجودا شعوريا. اللوم والبكاء والاستعطاف، الشرح المنطقي لما تعتقده عن العلاقة، التعبير الشعوري له عن حبها، كلها توكيدات لهذا النرجسي بأنها موجودة وتنتظره، وهذا ما كان يريد سماعه وسيجعله يختفي لفترة، لأن حاجته من هذه العلاقة لبيت، فهو لا يريد سوى أن يتحقق بأن صندوق الاحتياط الموضوع على الرف لم يتحرك من مكانه. لسنوات عدة كان يعاملني بعدم اكتراث، ولا يحب مقابلتي على أرض الواقع، ويكتفي بالاتصالات وقت نومه ليفرغ كبت مشاعره بالحياة، وأنا فقط أنصت وأعيش على أمل أنه يوما ما سيكون زوجي على وعوده. لكنه كان يريد أن تظل العلاقة بهذه الطريقة. كلما فتحت موضوع الزواج حاول تغيير الحوار لشيء آخر أو أعطاني عذرا، لكن دائما يردد بأنه صادق بتوجهه للزواج، والدليل أنه لا يطلب الجنس مني أبدا. استنزفت طاقتي وشعرت أني لا أستطيع الإكمال في هذه العلاقة التي تشعرني باللا قيمة واللا اكتراث، وحتى آمال الزواج بدأت أشعر أنها ليست واقعية. وهل يا ترى أريد الزواج ممن يعاملني بهذه الطريقة؟ فقررت الانفصال، وبعد استخدام قطع التواصل والمعاملة العكسية أصبح ينهال علي بالاتصالات والترجي والاستعطاف، وحاول التواصل مع أسرتي، وأصبح يريد أن يخطبني وصار عاشقا مجنونا. لا أدري هل أقبل به؟ كانت تعيش الفتاة لسنوات في هذه القصة على شكل صندوق الاحتياط، تكون العقار المنوم والطبيب النفسي لهذا الشاب غير المكترث بالعلاقة بقدر اكتراثها بإشباع حاجاته. استخدم أسلوب الامتناع عن الجنس كنوع من التحايل العاطفي لإقناعها بمصداقيته. الرغبة الجنسية والقرب الحميمي سيمارس بشكل تلقائي في العلاقة العاطفية الارتباطية، ومن يمتنع عن الجنس ولا يريد أي صورة من القرب الحميمي لمعتقدات دينية أو اجتماعية ستجده شغوفا بك بشكل عام، ويريد القرب لأنه يقاتل نفسه بسبب ما يعتقد، وهذا الأمر ليس شائعا، فالحاجات تغلب المعتقدات في غالب الأحيان. الشاب هنا غير منجذب لشريكته جنسيا، ولا يريد أي صورة من الحميمية، لأنها صندوق احتياط لتلبية احتياجات أخرى. هذا الرجل لسنوات يعامل شريكته كصندوق احتياط، وهذا يدل على معدنه وقدرته على الاستغلال والتحايل، وهو انعكاس لمن هو كنرجسي أناني لا يهمه سوى احتياجاته، ولا يحمل تعاطفا مع شريكته وما مرت به في هذه الفترة. ادعاءه اليوم العشق لا يسمن ولا يغني من جوع، وسذاجة هي إن صدقت التغيير اللحظي الذي فعله، وهو في وضع الخطر خائف من خسارتها، ولم تصدق أفعاله التراكمية لسنوات، واعتقدت أن ما ثبت عليه لسنوات سيتغير فجأة. الزواج ليس دليلا على الصدق، فإن تزوجها سيعيدها لصندوق الاحتياط على شكل زوجة واجهة اجتماعية تلبي له احتياج وجود طفل
وصورته أمام الناس، لكن هذا لا يغير من سلوكه معها، ولن يغير من معدنه. لن يتغير بالتعامل إلا إذا واصلت هي بوضع الحدود وتغيرت شخصيتها من الجذور. ولكن السؤال هو: هل ستوافق هي على الوجود معه بعد تغييرها؟ قاعدة نفسية: قابلية البشر على التغيير ضعيفة، والعقل يحارب بشدة للحفاظ على مألوف الإنسان من سلوك أو مشاعر أو أفكار. مألوف الإنسان يظهر في المواقف التراكمية مدة لا تقل عن سنة، فأي تغيير لحظي هو مجرد تغيير لحظي، إلا في حالة الثبات والاستمرارية عليه مدة لا تقل عن سنة. شريكي الذي أتممت معه 10 سنوات لا يعرف كيف يعبر عن مشاعره، ولا يملك موضوعا للحديث عنه سوى أحداثه اليومية. لا يملك هدفا بالحياة، ولا يملك أي فكر خاص. لا يقرأ ولا يكترث بالتطوير الذاتي. لا يملك أنشطة تستهويه سوى الجلوس في المنزل لمشاهدة التلفاز. أعرف أنه يحبني، وهو اجتماعيا يعتبر الزوج المثالي، وهو خلوق وأملك منه طفلين. الجميع سيلومني لو تركته، وأخاف الندم. أوليس الجميع يعيش في زواج لا يحمل توافقا؟ هل أنا متطلبة لبحثي عن إنسان يشبه روحي؟ لا أنجذب له جنسيا، ولا أشعر بمتعة في قضاء الوقت معه. هذه الحالة ستكون على شكل حوار مع هذه الفتاة بين شغف الحبيب وعدم التوافق مع الزوج. لماذا يا ترى لا أنجذب لشريكي هذا؟ في اختيار الشريك المناسب، التوافق الفكري جزء أساسي يجب دراسته. فمن تملك فجوة في الحوار معه، هذا يعني أن هناك فجوة في الوعي فيما بينكما، وفجوة الوعي تجعل الحوار بين الطرفين ميتا مملا. الرجل في هذه القصة ذو عقلية تقليدية، لا يملك هدفا في حياته. يريد الزواج كمؤسسة زوجية، ولا يعرف كيف يبني رابطة عاطفية. حياته لا تحمل الكثير من التجارب أو الأنشطة التطويرية، فهو لا يكترث بالتغيير ومتشبث بالمألوف. الفتاة في القصة إنسانة مفعمة بالحياة، لا تريد أن تكون قابعة بالمألوف وخلف أبواب المنزل. تبحث عن التطوير، صاحبة هدف، وتعشق الحديث عن الأفكار وليست الحوارات السطحية العامة. في الرابطة الزوجية العاطفية يجب أن يكون الشخص هو الحبيب الذي يحرك شغفك العاطفي والجنسي، وهو الصديق الذي لا تمل الحوار معه، وتحمل اهتمامات مشتركة معه، وتستطيع مواجهته بكل ما لا يريحك، وتشعر بتقبل لعاداته. في هذه القصة توجه الفتاة هو للرابطة العاطفية الزوجية، لكن شريكها متوجه للمؤسسة الزوجية، أي فقط أملك زوجة وأقدم لها مصروفا، وهي تنجب وتهتم بالأبناء وواجبات المنزل، والجنس حق له مرة في الأسبوع أو الأسبوعين، والخروج في موعد مرة كل أسبوع كواجب، وهي تقوم فقط على حقوق وواجبات وإلزاميات. هل هناك مشكلة بكون الرابطة قائمة على حقوق وواجبات؟ بالطبع، فالرابطة العاطفية تبنى على اهتمام تلقائي نابع من ذواتنا، وليس إلزاما مجبورين عليه.
أنت مع شريك مكافئ لك، تعطي وتأخذ، لأنك تشعر بإحساس يحرك هذا العطاء. لكن إن كان الأمر مرتبطا بالواجبات، سيموت الشغف الجنسي والعاطفي تدريجيا، لأنه لا يعطى من القلب بل بالإلزام. لكن الحياة مع هذا الزوج آمنة، فهو ثقة ولا يخون ومحترم. وما فائدة نشوة الأمان الزائفة وأنت تعيش بلا شغف ولا طعم للحياة معه؟ تكون معه وقلبك ليس معه، وعقلك سائم وتريد الوقت أن ينتهي. أنت هنا لست مع حبيب، بل مع شريك بالمنزل، ولا أدري إن كان مكترثا بخيانته أو لا، فأنت لا تحمل شعورا له. أوليس الجميع يعيش الحب في زواجه فقط في أول سنة، وبعدها يطغى الروتين والملل؟ مثل هذه الظاهرة ملاحظة في المجتمع، لأن أبناءه يعيشون بلا أسس من الناحية العاطفية والجنس، فتكون علاقاتهم معتلة أو مزدوجة أو مؤسسية. يعيدون إنتاج أنفسهم في علاقات رتيبة لا تمثل أرواحهم، وهذا ينتقل تأثيره سلبا على تنشئة الطفل الذي سيرث بدوره عقدهم ويعيد إنتاجها في علاقاته. أريد أن أعترف بشيء لم أكن قادرة على الإفصاح عنه في بداية حوارنا يا طبيب. أنا في علاقة عاطفية منذ سنة كاملة مع شخص آخر دخل حياتي وقلبها رأسا على عقب، فهل يا ترى هو السبب فيما أشعر؟ عاجلا أو آجلا هذه هي النتيجة التي ستصلين إليها. الرجل الآخر ليس السبب، بل هو مجرد رمز له دلالة على حاجات لم توفى لديك، الحاجة العاطفية والجنسية. فأنت في الواقع تملكين زوجا على الأوراق، لكن لا يستوفي لك سوى حاجة الأمان. أعتقد إذن أنه يجب أن أنفصل عن هذا الحبيب وأعود إلى زوجي وأحاول الحفاظ على أسرتي. ألا أستطيع مقايدة الشغف العاطفي والجنسي بالعشرة والأمان التي يوفرها زوجي؟ لماذا مهما أعطي زوجي فرصا لا أجد فائدة بالأمر؟ لكن أنت هنا لا ترين الرمزية بوضوح، فلو تركت هذا الحبيب سيظهر غيره في خلال فترة لا تتعدى السنة، ولا يمكن أن تعالج الحاجات بالمنطق. فمنطق أنك تريدين الإكمال مع زوجك لأنه إنسان جيد ليس له تأثير على العقل اللاواعي بقدر تأثير وجود ذاك الحبيب لسنة. وجود علاقة كاملة مدة سنة تدل على أن علاقتك مع زوجك انتهت شعوريا، ومشاعرك لشخص آخر. قدرتك على تكوين مشاعر لغيره يعني أن مشاعرك له لو كانت موجودة فقد تلاشت. هل يستطيع الإنسان مقايدة حاجة الأكل بحاجة الجنس أو العاطفة؟ هي حاجات تختلف عن بعضها، وكونها غير ملباة ستجعل الإنسان في بحث دائم عنها، لأنها جزء من الطبيعة البشرية. أعرف أن الكثير سيقول لك أعطي زوجك فرصة، وأعرف أنك فعلت هذا قبل أن ينصحك الجميع، وأعرف أنهم يريدون الإصلاح، وشخصيا أتمنى الإصلاح دائما، لكن في قصة كهذه لا أجد علميا أي باب للإصلاح. رغم أني أدخل في خلافات كثيرة مع هذا الحبيب، لكنه يعطي للحياة لمسة خاصة، ومن دونه لا أشعر أني قادرة على إكمال حياتي.
أعرف أني قلت لك منطقيا أود تركه، لكنني أشعر أن هذا أمر مستحيل. ما يخيفني أنه ليس مضمونا كزوجي، فهو لم يعدني بالزواج بعد. الرابطة العاطفية لا تحمل ضمانا، لأنها مبنية على الشعور وتراكمية المواقف. المؤسسة الزوجية قد توفر ضمانات لأنها لا تبنى على شعور. البعض يعيش مع زوج مثل زوجك كعقد اجتماعي، ويعيش في الخفاء مع الحبيب، لكن هذا سيؤدي مع الوقت إلى شعور بالازدواجية وعدم الاستحقاق. بحث الإنسان عن الضمانات قد يجعله يخسر نفسه. من الطبيعي جدا أن تكون هناك خلافات مع الحبيب لأنه شريك عاطفي، لكن الزوج هنا لا توجد رابطة معه، فستكون العلاقة هادئة. هل تعتقد أني يجب أن أقبل على خطوة الطلاق؟ الطلاق هو قرار شخصي، لكن ما أريده أولا الانفصال العاطفي عن الزوج، وكل واحد منكما يكون بمعزل عن الآخر لكي تستطيعي اتخاذ القرار بهدوء ووضوح. لن يكون الطلاق قرارا صائبا إذا كنت تضعين الآمال على أن يتزوجك الحبيب مباشرة فور الطلاق، فقد يكون الحبيب باحثا عن علاقة ارتباطية فقط وليست زوجية. الكثير ما إن يتطلق يصبح لواما: أنت السبب في طلاقي، ويلح بشكل منفر يوميا على الحبيب ليتقدم لخطوة الزواج، مما قد يجعل هذا الحبيب ينفصل. لكن إذا كان الحبيب معي في علاقة ارتباطية، لماذا لا يتزوجني؟ في عالمنا المعاصر يختلف كل إنسان بطبيعة العلاقة التي يريدها وتناسبه. الزواج يحمل تبعات ومسؤوليات قد لا يريد هذا الحبيب التقيد بها. نفسيا هذا لا يعني أنه لا يحبك، بل هو يريد علاقة تختلف عما تريدين. فزوجك مثلا يريد علاقة مؤسسية وليست رابطة عاطفية، وهذا لا يعني أنه لا يحبك، لكن هذه حاجته. أشفق على زوجي وأشعر أنه لا يستحق أن أصدمه بفكرة الانفصال عنه. هو وعدني أنه سيتغير، لكن شعوريا أحزن عندما يحاول التغير، رغم أني لا ألاحظ أنه يتغير لما أريده. الانفصال عنه سيكون رحمة به، لكي يجد إنسانة تلبي احتياجاته ومتوافقة معه. فحتى لو بكى وحاول إقناعك بالتراجع لا فائدة، فالعاطفة لا تبنى على شفقة. تحزنين حين محاولته التغيير، لكنك تحبين غيره ولا تتمنين أن يتغير على مستوى الشعور. والجاذبية تبنى منذ بداية العلاقة، فإما أن تكون موجودة وإما غير موجودة. انجذابك له تلاشى، ولهذا تغييره لن يفيد. وبالمناسبة وجود فجوة وعي تجعل التغيير محدودا جدا، فلا تتوقعي منه أن يكون فجأة صاحب هدف واجتماعيا ومفكرا وطموحا. هذه الأمور تأتي عندما يتغير الإنسان من ذاته لذاته، وتحتاج إلى وقت مديد وتجارب عديدة. قبل 3 سنوات قررت الانفصال عن زوجي، ولكن لوجود ضغوطات اجتماعية لكونه إنسانا مثاليا بعين الجميع عدت إليه، وكنت أريد أن أعطيه فرصة، لكنني أصبحت أختلق معه المشكلات من العدم وأتمادى عليه دون وعي، ولا أعرف ما هو السبب.
الكبت على الذات الناتج عن تنازلك هو سر الغضب، فأنت تعيشين مع شخص في عينيك غير مكافئ لك، فيبدأ الكبت بالتكون من جراء التنازل والرضا بالقليل. يلومني أني تزوجت في عمر 20 سنة، ولم أكن يومها أعرف شيئا عن أساسيات العلاقات، ولم أسمع يوما بمفهوم التوافق الفكري. الزواج بمفهومه المتعارف عليه في سن مبكرة أعتبره خطأ فادحا يرتكبه أي إنسان في حق نفسه، إلا في حال أتفق على أن الإنجاب لا يكون إلا في عمر يقرب 30، وبعد أن يخوض كلا الطرفين تجارب لينضج ويفهم نفسه، ليعرف كيف يؤسس طفلا. واتفاق كهذا ليس من السهل تطبيقه وإقناع الشريك به. المفتاح ليس بالعمر بل بالتجارب والوعي. في سن المراهقة يجب أن يؤسس التأسيس الكامل بالمفاهيم العاطفية والجنسية، وخوض تجارب تعارف مبنية على أسس علمية. وبداية العشرينيات تكون العلاقات الارتباطية بلا إنجاب، ليكتشف كل شخص الآخر. والمتوقع أن هذه العلاقات لن تدوم، بل ستكون لفترة يتعلم كل طرف فيها أكثر عن نفسه وما يتقبل وما هي حدوده. خلال رحلة نضجه إن يدرس التجارب التي يخوضها سيجد الشريك الذي يريد الإكمال معه. لهذا شخصيا أعرف أن كل من يتزوج في بداية عشرينياته فإن هذه العلاقة وإن دامت خارجيا فهي في الغالب تموت عاطفيا وروحيا، وأتوقع الطلاق في أي وقت في الثلاثينيات، إلا في حالة كان الشخصان على مستوى من النضج في صغرهما، ويملكان توافقا فيما بينهما، ويعملان على تطوير نفسيهما وعلاقتهما بشكل مستمر. لا يهمني الكيفية التي تطبق بها هذه القوانين حسب معتقداتك وبيئتك، لكن يهمني أن تحاول تحقيق المبادئ المطروحة قدر المستطاع لتحصل على ما تستحق في عالم العاطفة. اتخذت قرار الطلاق لأجل نفسي، ولكي لا أظلم زوجي، ولكي أواجه واقعي، وليس لأجل من أحب. لكن حين واجهت زوجي انهار نفسيا، أصبح يتصرف بإنكار للواقع، ويحاول أن يعامل الأمر كأنه لم يحصل. يعتقد أني متعبة وأحتاج إلى السفر أو إلى علاج نفسي. حاول إدخال أسرتي وأبنائي واستعطافهم ليضغطوا علي نفسيا. يوم يأتي لي بعبارات الحب والغزل، ويوم يغضب ويصرخ ويلوم. انتظرت 6 شهور ليرفع قضية طلاق، لكنه ما زال غير واضح. سلوكياته جزء منها وليدة الصدمة، إنكار الواقع والغضب، وجزء منها محاولة لإنقاذ العلاقة بأسلوب غير ناضج، بكلمات التودد والحب، أو إدخال الأسرة في شؤونكما الشخصية، أو لعب دور الضحية. إدخال الأطفال هو سلاح للضغط النفسي والابتزاز العاطفي، ودليل على أنانية من طرفه. تصرفاته تدل على وجود عقدة طفل، أي أنه مهزوز القرار ولا يعرف كيف يدير حوارا أو يحل مشكلاته بنفسه أو يحتوي أبنائه. لو كنت تريدين الطلاق فعلا منه، لا تتوقعي أن الأمر سيكون وديا أو سيكون هو المبادر فيه. يجب أن تبادري أنت برفع القضية بعد أن تتحققي من قرارك، وإلا
ستظلين هكذا لسنوات. القانون: التمسك في عصر التخلي هو سلوك لا يعرف طعمه إلا الناضج. بدل أن تعيد اكتراث الآخر بك بعد أن تخلى عنك، حاول أن تعيد اكتراثك بنفسك، فهو المفتاح. عدم التوافق بين الشريكين هو سبب كاف للانفصال، واختيار حياة مزدوجة يؤلم الروح بشكل تدريجي إلى أن تتلاشى.